يا اخي من انت صدر وتدخل الديوان تتراجف كلها منك ليش فهموني؟ هاي من الله بعد نزلها عالتيار، هيبة على الشجاعة تخوف الدوني. ابو هاشم يطرب على عرق تيارك المهيوب، وشايبنا يصيح تبقى تنطوني. اشو حتى الجهال تريد قام سلاح، الطفل يبكي وينهضم ويصيح سلحوني. ابو هاشم تارس قلب بمعزته حيل بالعباس، وفوقاها بعد هم تارس عيوني. وجا واحد سألني وقال يا التيار شنو طاعتكم وحبكم هذا حاجوني. قال لي شفت موقف عجيب بطقة الخضراء، حتى اللي تصوب يقول خلوني. وشفت ناس تلاقي ملك الموت وتركض على الرصاص شلون قنعوني. قلت له هاي زلامنا الكرفين اهل قول وفعل مو عود شوفوني. قال لي عز الله ابو هاشم شرف وزلامك 2000 وياكم يا عم اليوم سجلوني. قال لي لان ماكو ناطق بس بيت الصدر معروف، ومن هاي الاصنام اليوم فكوني. عراقي يظل عراقي ويتبع الاحرار، لا ذيل وولائي وموش حنحوني، لا ذيل وولائي وموش حنحوني، لا ذيل وولائي ولائي. صدر وحده يعرفوا اللي ابن الصدر لا ما خون، صدر وحده يعرفون ابن الصدر لا ما خون، كل العمر لجنيون. صدر وحده يعرفون ابن الصدر لا ما خون، كل.